العالمية ولات كاميرونية مع سبق الإصرار والتسرسر. خاوتي، هذه المرأة نزلت من اللوطو تاعها وخلاتها مفتوحة وخلات في وسطها ال sac. شوفوا معنا هذا ال couple الكاميروني واش يدير هنا. راه شاف ال sac داخل اللوطو، سي الباب صابو مفتوح، سبحان الله، شادير؟ حلو، هاي جبت ال sac مع سبق الإصرار والتسرسر. شوفوا معنا، ها راح يجري، بدل الطريق، هي خرجت منه. هاي العالمية خاوتي، التصويرة تاعو راكم تلقاوها في آخر الفيديو. هذا راه يدور من جهة العاشور في الجزائر العاصمة. العالمية خاوتي، هاي رجعت هنا تحوس ال sac تاعها. هي ما عرفت روحها est-ce que جابته معاها، خليته في الدار. ها راهي تحوس، ما كاش حتى كيفاش نخبروها باللي راح داوه مع سبق الإصرار وراح. هاي والله العالمية خاوتي، العالمية نجيبوا لها حقها. هاي والله الافريقي هذا لازم يتحاسب، لازم يتحاسب. هاي والله هم المشكلة قاع يتشابهوا. إلا لقيته جيبه ورواه، إلا لقيته جيبه ورواه. مادام ال sac راح، ال sac راح مادام. هاي والله ما عندك عليه تحوسي، راح. وما راكيش في عهد عمر بن الخطاب تخلي لوطوتك مفتوحة. القوبليات كاينين بزاف. العالمية خاوتي، يزيدوا لها شوية. هاي تصويرته. Next.